في ديسمبر سنة 1872 المحيط الأطلسي شهد أغرب حادثة في تاريخ البحار. سفينة ماري سيليست كانت ماشية في طريقها عادي، لكن لما قربوا منها اكتشفوا إنها خالية تماما من البشر. لما البحارة دخلوا السفينة اتصدموا، كل حاجة كانت في مكانها، الأكل لسه محطوط على الطاولات، مقتنيات الطاقم الشخصية موجودة، وحتى البضائع محدش لمسها. السفينة ما فيهاش خدش واحد، لكن ما فيش فيها أي كائن حي. الحاجة الوحيدة اللي كانت ناقصة هي قارب النجاة وال10 أشخاص اللي كانوا على متنها. مفيش أي أثر لقتال أو قرصنة، الطاقم ببساطة تبخر في الهواء. لحد النهاردة محدش عارف إيه اللي حصل، هل هربوا من خطر وهمي؟